علاج السعال عند الحامل. هلا الست الحامل بتعاني من السعال زيها زي الست اللي مش حامل. اهم شيء نعرف شو سبب هذا السعال. في ناس السعال سببه عندهم التهابات في القصبات التنفسيه، في التهابات تنفسيه سفليه زي النمونيا، هذا بدك تعالج الالتهاب بتعالج منه السعال. وفي ناس السعال اللي عندهم عباره عن ازمه، او في ناس حساسيه، هذول علاجهم بعلاج الحساسيه او بعلاج الازمه بتعالج السعال. هلا علاجات السعال بشكل عام الموجوده بالصيدليات بشكل عام مش امنه خلال الحمل، وما بننصح باستعمالها لانه فيها ماده، هاي الماده بتعمل على تضيق الشرايين ونخاف انها تؤدي لتضيق الشرايين اللي بتغذي المشيمه، فما عاده ما بننصح فيها. في تراكيب معينه، تراكيب عشبيه معينه بيعرفوا عنها معظم اخواننا الصيادله، هاي امنه وممكن استعمالها خلال فتره الحمل. بس اهم شيء لما يكون عندك سعال مش انك تروحي على الصيدليه وتاخذي علاج للسعال، الاهم من هيك انك تعرفي شو سبب السعال. راجعي الطبيب، اخصائي النسائيه او اخصائي الامراض الباطنيه، خليه يسمع الرئه، حتى لو احتجتي انك تعملي صوره للصدر، صوره الصدر امنه تماما، صوره الشعاعيه للصدر امنه تماما خلال الحمل وما لها اي مضاعفات. لكن كيف بنعرف من خلالها شو سبب السعله وبنعالجها بطريقه علميه صحيحه، وما بس بنعالج الاعراض بدل ما نعالج المسبب لهاي الاعراض. وشكرا لكم، ودائما بنتمنى لكم السلامه.